Toujours les packs مع Top House ديال رمضان، pack spécial هاد الشهر الكريم. Alors ماشي كاع الناس كيعجبهم ال doré، داكشي علاش درت لكم هاد ال pack في ال gris. كما كتشوفوا غادي يكونوا فيه 6 ديال الزلايف، هادو راه كبيبرين، اللي شرب زلافه ما يعاودها، و6 ديال الطباصل، هادو الطباصل الصغار اللي كيجيو تحت من الزلايف، ولكن نقدروا نستعملوهم نحطوا فيهم الشباكيه، التمر، اي حاجه. وعندي طبسيل كبير كما كتشوفوا ديال فيرزاتشي، زويون وانيق، هذه راه كتحيد وكترجع. و6 ديال الكيسان ديال اتاي استعمال يومي، كيسان عاديين، و6 الكيسان العصير de très bonne qualité، الزاج ديالهم صافي وزوين. Voilà mes chers، donc هاد الخير كامل فيه 15 pièce كيبقى ب 260 درهم، اي 5200 ريال. وهانتي دايرة الباروك ديال سيدنا رمضان ومقاده الطويبله ديالك. Donc نعاود لكم، 6 ديال الزلايف كما كنقول لكم راهم كبيبرين، 6 من هاد الطباص اللي كيجيو تحت من الزلايف، ولكن حنا نستعملوهم باش ما يضيعوش، نديرو فيهم شباكيات، تمار، بريوات، اي حاجه. طبسيل كبير نحطو فيه الا كانت شي حاجه، بيتزا ولا اي حاجه، داك le plat principal ولا حلوه، و6 ديال الكيسان د اتاي، و6 الكيسان العصير بالرجيله. Voilà mes chers، donc هاد ال pack تيبقى ب 260 درهم، 260 درهم اللي هي 5200. مرحبا بكم. تتولوا الطويبله ديال رمضان وتفرحوا بهذا الشهر وال budget على قد الحال، Top House كتفكر فيكم وجدت لكم هذا ال pack فيه 15 pièce، كتكون من جوج ديال الطباصل royal كما كتشوفوا من الحجم الكبير، زواقه زوينه، وربعه ديال الطباصل حجم متوسط، 6 ديال الزلايف في ال doré فراقه على زوج، وجوج ديال les porte-macarons. Donc هاد ال pack فيه 15 pièce، يعمر لك الطويبله ديالك وعملي جدا، كيبقى لكم ب 300 درهم فقط، اي 6000 ريال بنات الخير. وهانتيا فرحانة بهذا الشهر هذا، وكما كنقولوا نديروا الفال لدارنا لوليداتنا. مرحبا بكم.